السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الأعزاء. إذا متتبعينا الأوفياء دائما مرحبا بكم، كذلك بالناس اللي كيكتشفوا أول مرة القناة ديالنا. إذا كنتمنى يعجبكم المحتوى ديالها. إذا اليوم عندنا واحد الفرد ديال المستوى الخامس بالنسبة للدورة الثانية بطبيعة الحال. أول فرد، هذا الفرد هذا كيجمع بين شي دروس ديال الوحدة الثالثة وشي دروس ديال الوحدة الرابعة. إذا غنبداو على بركة الله، ودائما غتلقاو الفرد على شكل PDF أسفل الفيديو. كذلك غادي تلقاو الرابط ديال جميع الفروض ديال المستوى الخامس اللي درنا على القناة، وكذلك جميع الفروض ديال المستويات الأخرى، ورابط القناة أو رابط صفحة الفيسبوك اللي بغى الفرد على شكل صور. إذا نبداو على بركة الله نقراو لو تكست. L'été dernier, je suis allée avec ma famille chez ma cousine à Paris. يعني في الصيف اللي فات je suis allée مشيت مع العائلة ديالي عند يعني ما كوزين، يعني اللي هي إما بنت عمي، بنت عمتي، بنت خالي، بنت خالتي، à Paris يعني في باريس فرنسا. On a visité beaucoup de monuments، يعني زرنا بزاف ديال لي مونيمون، المآثر كوم لا تور ايفيل، يعني ديك لا تور اللي عندهم تما مشهورة، نوتر دام دو باري، لارك دو تريومف قوس النصر، اي لو موزي دو لوفر. اذا هادو المآثر يعني لي مونيمون، اشهر لي مونيمون اللي كاينين تما في باري، يعني اللي مشى سافر تما كيزورو. او جي فيو بوكو دو سيليبر طابلو، هاد اللوفر هذا يعني واحد المتحف فيه اللوحات الفنيه. او جي فيو بوكو دو سيليبر طابلو يعني فين شفت بزاف ديال اللوحات اللي مشهوره، كوم لا جوكوند يعني ديك اللوحه ديال جوكوند دو ليوناردو دافينشي، يعني داك الرسام المشهور اللي سميتو ليوناردو دافينشي. هاد لا جوكوند هي ديك يعني واحد لوحه مشهوره ديال ليوناردو، هذا واحد الرسام مشهور. samedi soir nous avons regardé un film comique au cinéma، يعني السبت في الليل شفنا واحد الفيلم كوميدي في السينما. j'ai mangé du popcorn اللي هي الذرة اللي مقليه، et ma cousine a bu du jus d'orange، ولا كوزين ديالها شربت العصير ديال البرتقال. les français sont très gentils يعني الفرنسيين ظريفين. j'ai acheté beaucoup de vêtements شريت بزاف ديال الملابس. et je me suis bien amusée واستمتعت بزاف. ce voyage magnifique هاد السفر الرائع m'a beaucoup plu يعني عجبني بزاف. غنشوفوا لي كيسيون ديال لا كومبريونسيون. اصلا التيم اللي كاين هو voyage et découverte في المستوى الخامس. إذن entoure le type de ce texte. Est-ce que c'est un texte informatif, descriptif ou narratif؟ إذن informatif كيعطينا des informations معلومات، descriptif كيعطينا أوصاف كيوصف، narratif يعني فيه الحكي. إذن هذا c'est le type du texte, c'est un texte narratif. Quelle est la source de ce texte؟ la source يعني المصدر ديال هاد التكست، هذا هو المصدر، c'est un site internet. إذا la source de ce texte، la source de ce texte est www.languefr. fr يعني كتعني فرونسي ولا france.net. إذن هذه هي la source de ce texte. غنشوفوا quels sont les monuments cités dans le texte. شنو هما لي مونيمون اللي ذكروا في لو تكست هذا؟ اذا اش تذكر؟ ذكرت لا تور ايفيل، لا تور برج ايفل. اذا راكم شفتوها في الكومونيكاسيون، تور ايفيل. كاينه نوتر دام دو باري، واحد الكنيسه سميتها نوتر دام دو باري. عندنا لارك دو تريومف، لارك يعني قوس النصر، دو تريومف بي اش كتقرا اف، اي لو موزي دو لوفر. اذا ما يتكفاش هنايا، اي لو موزي دو لوفر. اذا هادو هما لي مونيمون سيتي دون لو تكست. comment était le voyage؟ إذا le voyage était magnifique. il était magnifique.
magnifique. إما تكتب لو فواياج ولا تكتب إل. دون ان تيتر ا سو تكست. نعطيو عنوان لهاد لو تكست هذا هنا الفوق، ها هو المكان ديالو فارغ هنا. نقدروا نسميو فواياج ا باري. فواياج ا باري avec بي ماجيسكول، لأن سي ان نون بروبر، يعني اسم علم خصو يكون بالماجيسكول في الفرنسية. إذا غندوزو للغرامير. إذا غنشوفو complète les phrases par les conjonctions de coordination suivantes. إما et إما donc. j'ai acheté des pommes des bananes. إذا ملي إمتى نستعمل et؟ ملي كنكون كنضيف حاجة على حاجة. إذا أغلبية كتكون عندهم لا ميم ناتور، يعني شريت تيكون هنا اسم مع اسم، ولا زدت فعل على فعل، ولا زدت جملة على جملة، ولا adjectif على adjectif. إذا j'ai acheté des pommes et des bananes. tu n'es pas allé à l'école, tu es malade. مشيتيش للمدرسة مريض. إذا donc هي إذا donc tu es malade. إذا souligne le complément circonstanciel de lieu dans les phrases suivantes. إذا هذه في الوحدة ديال الوحدة الثالثة، هذا وهذا ديال الوحدة الرابعة. إذا غنسطروا على لي complément circonstanciel de lieu، يعني ديال المكان، يعني الحاجة اللي كتبين لنا المكان اللي وقع فيه الفعل. j'ai voyagé pendant les vacances، او فين مشيت في لي فاكونس؟ مشيت لوجدة، وجدة. يعني الأغلبية كتلقى بادي بهاد ولا دون ولا سور ولا سو ولا devant ولا derrière، يعني شي حاجة اللي كتحدد لينا المكان. dans le parc de jeux nous avons passé toute la soirée، يعني في البارك ديال الألعاب دوزنا العشية أو الليلة كاملة. إذا فين؟ dans le parc de jeux، في هذا البارك ديال الألعاب. le chat s'endort sur le lit de mon frère. إذا le chat elle s'endort où؟ sur le lit de mon frère. هذا كله كيحدد لينا المكان. tous les voyageurs ont pris leur place sur le train. إذا هاد les voyageurs يعني خداو الأماكن ديالهم فين؟ sur le train، في القطار. إذا هادو ce sont les compléments circonstanciels de lieu. شوف هنا كاين سور، هنا سور، هنا هنا دون، يعني واحد المحددات اللي كيحددوا لينا المكان. غندوزو هنايا السؤال الثاني. entoure le complément circonstanciel de temps dans les phrases suivantes. دابا خصنا نشوفوا الكومبليمون اللي كيحدد لو طون، الوقت خصني ندور عليه. chaque nuit je révise mes leçons، يعني كل ليله كنراجع الدروس ديالي. اذا الوقت هو chaque nuit، كل ليله. toute la famille a voyagé pendant les vacances، كاع العائله سافرت امتى؟ pendant، خلال. عقل على هاد pendant يعني خلال، pendant les vacances. je partirai en voyage l'été prochain. إذا إمتى غنسافر؟ في الصيف القادم، l'été prochain. autrefois l'homme a porté des vêtements traditionnels. إشنو هي autrefois؟ هي قديما. إذا هذا c'est un complément circonstanciel de temps. إذا غندوزو الليكسيك. ليكسيك عندنا شفتو لي فامي دو مو، شفنا الليكسيك تيماتيك ديال فواياج اي ديكوفيرت، و لي سينونيم في الوحده الرابعه كذلك. اذا نغولي بار اون فليش لي سينونيم. لي سينونيم يعني الكلمات اللي عندهم نفس المعنى، يعني المرادفات. اذا مثلا عندي هنايا heureux، عندي magnifique، عندي camarade، عندي observer. هنا عندي voir، عندي content، عندي beau، عندي ami. اذا نرد البال الفيرب كيمشي مع الفيرب، l'adjectif كيمشي مع l'adjectif، le nom كيمشي مع le nom. اذا هنا عندي heureux adjectif. اذا heureux c'est content، فرحان. magnifique c'est un adjectif حتى هو، اذا نقدروا نديروا ليه beau، جميل، رائع، جميل. اذا نفس المعنى تقريبا. camarade ami، صديق. observer le verbe observer، لاحظ يعني voir، شاف. السؤال الثاني relève du texte 3 mots qui se rapportent au voyage. جبد ليا من النص 3 الكلمات اللي عندهم علاقه بالفواياج، يعني ليكسيك تيماتيك ديال لو فواياج. اذا ليكسيك تيماتيك ديال لو فواياج نقدر نلقى ليتي، الصيف عنده علاقه بالسفر. اذا عندي مثلا مونيمون عندها علاقه بالسفر، المآثر عنده علاقه بالسفر. اذا فيزيتي لو فيرب فيزيتي، لان الشون ليكسيكال يقدر يكون فيه ادجيكتيف، يقدر يكون فيه فيرب، يقدر نكتب مانيفيك.
مفهوم؟ اذا لو فيرب s'amuser، يعني لو فيرب s'amuser، جو سوي بيان اموزي. نشوفوا شنو عاوتاني عندنا. لا تور ايفل، هاد لي مونيمون تا هما داخلين في الشون ليكسيكال ديال لو فواياج. اذا غنختاروا بعض الكلمات، غنختاروا مثلا لو فيرب فيزيتي، نقدروا نديروا لو فيرب كذلك فواياجي، غنستعملوا مثلا مونيمون، مونيمون. نقدروا قلنا نستعملوا لادجيكتيف مانيفيك، نقدروا نستعملوا قلنا ليتي، الصيف، ليتي، الصيف عنده علاقه. عندنا لو فيرب ساموزي، استمتع، حتى هي. انا غنجبد لكم تقريبا كاع اللي كاينين تما وانتم اختاروا ثلاثه. اذا هادو فيزيتي، مونيمون، ساموزي ولا ليتي ولا مانيفيك، هادو كلهم شون ليكسيكال ديال لو فواياج. اذا غادي نشوفوا دابا هذا السؤال 3. complète par des mots de la même famille. la famille de mots يعني عائلة الكلمات، والعائلة كما كتستخرجوها في اللغة العربية كتكون عندها نفس الأصل، نفس الجذر، مفهوم؟ إذا خصني نحافظ على جوغ ونزيد كلمات. مثلا عندي جورنال، عندي جورنال، عندي جورناليست، جورنال يعني الجريدة اللي كتصدر يوميا، جورناليست يعني اللي كيكتب في الجورنال. نقدر نكتب مثلا جورني، اون جورني، يوم، نيت كنقصدو به يوم، جورني. غنجي هنا دون، سين. اذا شنو الكلمات اللي نقدر؟ دونتيست مثلا، طبيب الاسنان، دونتيست. عندي مثلا دونتيفريس، دونتي فريس اللي هو معجون الاسنان. مثلا عندي دونتير، عنده علاقه بلي دون مثلا لا ميديسين دونتير. واخا. اذا هنا غنمشي للكونجيغيزون. باسي كومبوزي شفتوه في الوحده الثالثه، و لامبارفي في لونيتي ديداكتيك 4. اذا غادي نشوفوا كونجوغ او باسي كومبوزي. الباسي كومبوزي كيعتمد على اتر و افوار، وكيعتمد عليك تكون كتعرف تخرج لي بارتيسيب باسي اتر و افوار. ها انت مثلا حافظو، ولكن خصك تعرف لي فيرب اللي كيتصرفوا مع اتر مع لي فيرب اللي كيتصرفوا مع افوار باش تضبط الامور ديالك. باقي لك اذا اتر كيكون عندك اتر ولا افوار، خصك تكون كتعرف تصرفهم، زائد لو بارتيسيب باسي. الا كان فيرب ديال بروميير جروب بارتيسيب باسي ديالو ساهل كيشد او اكسون، كان ديال دوزيام جروب كيشد اي، كان ديال تروازيام جروب خصك تحفظهم. جميع الاحوال تروازيام جروب خاصهم يتحفظوا، ما عندهمش قاعده. غنجيو هنايا الفوار، فوار ديال تروازيام جروب. فوار واش خصني نشوف واش كيتصرف مع اتر ولا كيتصرف مع افوار. شكون هما اللي كيتصرفوا مع الاتر؟ الافعال اللي فيهم الحركه، مثلا الي، مونتي، طومبي، طلعتي، طحتي، مشيتي، جيتي، الي، ريفونير، باسي بار، عندي مونتي، ديسوندر، طلع وهبط، ريفونير، عاد. لو فيرب الي مشى. اذا غنحط لكم واحد الصوره في الفيسبوك كتسمى لا ميزون دو اتر، يعني الدار ديال اتر، وفيها لو فيرب نيتر ولو فيرب مورير، يعني الفعل ولد والفعل مات. هادو من لي فيرب ديال اللي كيتصرفوا مع اتر. واخ. فواغ شاهده ما فيش حركه، كتخدم عينك، اذا انت ما تحركتيش، اذا غيتصرف مع افواغ. اذا تويا، انا ساليت الخطوه الاولى. غنجي دابا البارتيسيب باسي ديال فواغ هو فيو. اذا تروازيام جروب ما عندكش قاعده خصك تحفظ. نو مع لو فيرب شوازير، شوازير ديال الدوزيام جروب، اذا البارتيسيب باسي ديالو كيسالي باي، كيتصرف مع افواغ. اذا نو زافون شوازي، اختارينا، نو زافون شوازي. هنا لو فيرب دير، هنا لو فيرب دير ديال تروازيام جروب كيتصرف مع افواغ. اذا جلال، جلال هي إيل، اذا إيل ا، جلال ا دي. بارتيسيب باسي ديال فيرب دير هو دي، بحال هكا. عندي هنا لو فيرب لير ديال تروازيام جروب، غنصرفو مع لي زيليف. لير قراءه، ما فيش حركه برجلك، ما مشيتي ما جيتي. اذا لي زيليف هي إل افيك اس، لي زيليف يعني بحال الا كنصرف مع إل افيك اس، اذا غنصرفو مع افوار. اذا إلزا. لير لو، هذا هو البارتيسيب باسي ديال لير.
هنا عندي فينيغ تا هو ديال دوزيام جروب، اذا بحال هكا غادي يكون بالاي غنصرف مع ال افيك اس، اذا اون فيني لوغ طرافاي. غندوزو دابا لامبارفي. لامبارفي تا هو بسيط، عنده لي تيرمينيزون ا اي اس ا اي اس ا اي تي اي او ان اس اي او زد ا اي او ان تي. هادو هما لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. عندنا هنا لو فيرب الي، عندنا فيرب الي ديال troisième جروب. اذا غنحيد ديك او ار وغنزيد مع نو كتكون اي او ان اس. اذا nous allions à la campagne pour passer les vacances. Pendant les dernières vacances, toute la famille, le verbe être heureuse. إذا être غنصرفو مع la famille. La famille هي elle. إذا était A-I-T. Toute la famille était. هنا le verbe avoir مع je. إذا j'avais A-I-S. J'avais beaucoup de photos à vous montrer. Vous, le verbe choisir ديال troisième groupe, le bon endroit pour camper. اذا بالنسبه لي فيرب ديال دوزيام جروب قبل ما كنزيد ليهم هادو لي تيرمينيزون خصني نزيد ديك دو اس ديال لي فيرب ديال دوزيام جروب. اذا فو شوا زي سي اي او زي. عادا كنزيد لي تيرمينيزون. اذا لو فيرب كونتونير ديال troisième جروب لو موزي، يعني بحال الا كنصرف مع il لانه سي ان نون singulier. إذا le verbe contenir غندير contenait A-I-T. Le musée contenait des pièces historiques. إذا on passe à l'orthographe. عندنا les homonymes، الدروس ديال les homonymes. إذا les enfants ont joué une pièce de théâtre. إذا les enfants هو السوجي، إذا خاصو le verbe en. أما هذه راها سوجي، أصلا هي كتكون سوجي خاصها verbe. ce voyage. اذا هاد هادي كتجي قبل الفعل، هادي كتجي قبل لو نون سينغولي يعني الاسم المفرد. اذا ce voyage ماشي voyager. اذا ce voyage à Agadir بلاتي ce a voyagé à Agadir l'été dernier. اذا هاد الجمله خاصها شي حاجه. اذا هنا كان خاص شي اسم، يعني ce garçon ولا شي حاجه a voyagé à Agadir l'été dernier. هنا ناقص شي اسم. دابا نشوفو فين كاين الاشكال. اذا لي كومبور سو ولا سو برومين دون لا فوري. اذا عندي هنا لو فيرب سو بروميني ها هو كيسالي ب ان تي. اذا خصنا سو ديال لو فيرب، هادي ماشي هادي. احمد اي امي لا. اذا احمد اي سون امي. احمد والصديق ديالو مالهم؟ ils sont لا، هم هنا. لو جور دو فواياج il prépare valise. اذا عندي سي و سي، هذه خصها البلوريال. ها البلوريال هذه كنقدم بها واحد الاسم اللي هو مفرد. اذا سي لو جور دو فواياج il prépare ses valises. كيوجد الحقائب ديالو. regarde سي ولا سي مونيمون. اذا بما ان مونيمون بلوريال خصها هذه regarde سي. شوف خصنا adjectif démonstratif. Se trouve Tanger au nord ou au sud du Maroc؟ عندي او عندي او. اذا او se trouve اين يوجد، خصنا هاد او هذه اللي كنسولو بها على المكان. au nord ou au sud يعني في الشمال ولا في الجنوب ديال المغرب. او conjonction de coordination ou. غندوزو l'expression écrite. اذا عندنا complète le récit suivant. اذا عندنا هاد لو ريسي خصنا نكملو بمانيفيك اقشور نور كاسكاد اونفان دابور يعني دابور كتكون ديك دي فوري مونتانيوز ensuite visiteur voyager découvert promener bleu. اذا pendant les vacances j'ai avec mes parents طبيعة الحال j'ai voyagé سافرت هذه حيدناها. avec mes parents اش فشاون. C'est une jolie petite ville située au du Maroc. إذا فين كاينة شفشاون؟ كاينة au nord du Maroc. Située au nord du Maroc. Elle se caractérise تتميز par ses routes montagneuses. هذه خصوصا داروها
الناس اللي عندهم pour communiquer en français. اذا montagneuse جبليه، طرق ديالها الجبليه. دا جي اذا دابور. دابا غنبدا غيسي خصني لي يعني المحددات ديال الزمان. دابور كنبدا بدابور. دابور جي لا سورس راس الماء، يعني ديك العين اللي عندهم تما معروفه في الشفشاون سميتها راس الماء. اذا جي لا سورس راس الماء. اذا عندي خصني نقلب على لو فيرب في الباسي كومبوزي. اذا حيدنا فواياجي بقى لنا ديكوفير اكتشفتو. جي ديكوفير. لو فيرب ديكوفرير راه خصك تكون عارفو لان لو تيم عندك فواياج اي ديكوفيرت السفر والاكتشاف. ديكوفرير اكتشفتو. لا سورس راس الماء. جو مو سوي. اذا الا درتي دابور خاصك دير ensuite. شنو درتي؟ اذا ensuite je me suis dans ces ruelles. les ruelles هما الازقه. اذا شنو درتي في الازقه؟ promener تجولت. هادو كله شون ليكسيكال ديال لو voyage. je me suis promené dans ces ruelles et calme. calme يعني هادئه. كي دايرين لي ruelles ديال شفشاون، انا واخا كاين اللي عمره ما مشى لشفشاون ولكن ضروري غيكون يعرف عليها شي حاجه في التلفازه اولا على حسب داكشي اللي قرينا في في الكومونيكاسيون. رويال بلو عندها الازقه ديالها بالازرق، داك اللون الازرق والابيض. اي كان جي فيزيتي. اذا في الاخير دابا درنا دابور انسويت خصنا enfin j'ai visité le coin d'Aqchour. اذا أقشور اللي كاينه تما في النواحي ديال شفشاون. il se trouve au milieu d'une grande. اذا فين كاين أقشور؟ كاين في grande île un beau cascade une grande forêt. اذا كاين في واحد الغابه، كاين في وسط واحد الغابه. اذا هنايا il est اولا il contient et il contient un beau quoi فيه كاسكاد شلال. الشلالات ديال أقشور كاسكاد كي attire beaucoup de اللي كتجذب. هذه انسويت درناها beaucoup de visiteurs بزاف ديال السياح اولا الزوار. سيتي هذه درناها درنا أقشور. اذا بقات عندنا مانيفيك. سيتي فريمون ان فواياج مانيفيك. بحال هكا شفنا اننا كنديرو ان ريسي دو فواياج. وراه خليت لكم كاينين جوج نماذج ديال لي ريسي كومون اكريغ ان ريسي دو فواياج لان يقدر يطيح لكم في ليكسبرسيون اكريت. حفظوا شي نموذج فيهم باش تقدر تكتب ان ريسي دو فواياج الا ما جاكمش بحال هكا واحد كتعمروه فقط بالكلمات. اذا بالتوفيق للجميع. اي تعليق خليوه في لي كومونتير، وكنتمنى كالعاده تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفرد هذا وراجعنا شويه.